اجي واش باغي تعرف العمر البيولوجي ديالك؟ خليك معايا. كاين اللي بغينا نهضر ليه على WHOOP، هي هاد اللعيبة اللي كتشبه الساعة. الوزن ديالها خفيف بزاف والشكل ديالها حتى هو رقيق بزاف، غادي يعاونك انك تبقى لابسها 24 ساعة فاش تنعس وفاش تفيق. هاد الجهاز الصغير كيحلل لك الطريقة كيفاش كتنعس، كيفاش كتنفس، وكيحسب النبض ديالك ديال النهار كامل باش يعطيك الحالة ديال الجسم ديالك الحقيقيه. اهم الحوايج فيه ال recovery، كيعطيك النسبة المئويه باش يوريك واش الجسم ديالك واجد باش يكمل النهار ديالو ولا لا. تاني حاجة هي الجهد او الضغط، كتعطيك شحال ديال المجهود درتي في النهار ديالك، لا من الرياضة او الخدمة او لا حتى الحركة اللي كتقوم بها، وكيقول لك شنو هي الحاجة اللي خلاتك تستريسا في هذاك النهار. ثالث حاجة هي النعاس، كيعطيك تفاصيل عن النعاس ديالك، واش كيخصك تنعس اكثر ولا بارك عليك. ورابع حاجة عندك مدرب بالذكاء الاصطناعي، كيوريك كيفاش تنعس مزيان، كيفاش تريض، كيفاش تاكل، واي حاجة سولتيها على راسك كيجاوبك عليها باستعمال البيانات الحقيقية اللي جامع لك. واحسن زوج ميزات فيه، كيعطيك العمر البيولوجي ديالك، واش انت صغر ولا كبر من العمر اللي عندك في la carte nationale، والا كنتي دريه كيقابل وكيحسب لك ال période ديالك. هادشي اللي كاين، هذا هو الاسم ديالو. والا كنتو باغيين شهر فابور غادي نحط لكم ال link في ال bio عندي. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.